عندك انفينيتي اف اكس او كيو اكس او جي اكس، سيارة طفت منك فجأة بالطريق، تدورها عم تضرب مارش، في عندك بطارية بس السيارة مش عم بتدور. وعلى السكان اذا بتفوت على الاي سي وما في عندك ولا كود، هيدي السيارة حتى لو عديت البنزين عاطي فل، وممكن تكون عاطي عندك فل، هيدي السيارة فاضية من البنزين. رح لك ليش. مثل هاي السيارة اللي عنا عداد البنزين فوق النص، ما بعرف ليش مبين بالفيديو. هول السيارات فيهم هيدا المشكل، السيارات حتى لو فاضي من البنزين عداد البنزين بضل عاطي ريدنج عالية. حننزل فيديو ونشرح بالضبط وين مشكلتك وكيف بتنحل. بس اول شي تفكر فيه قبل ما تبلش تصلح، حتى لو عداد البنزين عاطيك انه السيارة في بقلبها بنزين، عبيلها بنزين ودورها راح تدور. خلينا نجرب بهيدي السيارة. اشتغلت.